اهلا الغزالات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اخيرا اختي اليوم اللي كتاب ليا نشري فورنو، كما كتشوفي راه غنتقاسم معكم المشتريات ديالي. نتمنى يعجبكم la vidéo، تبقاو معايا حتى الاخر. ما تنساوش ليا like، commentaire ضروري يا اختي، ما تحطي لي commentaire و like. المهم الزينات ديالي، هذا هو الفورنو اللي خديت. المهم انا عارفه بلي ماشي شي حاجة اللي غتصبر ليا عاوتاني شي مده، ولكن المهم انني خديته، حيت هذاك بعد داك الكحله البنات صافي راه شفتوه في فيديوهات قدام، ما بقاش اختي صالح صافي. المهم هذا عاد خديته غير اليوم صافي، رديته باش نجربو يا اختي. ايوا صافي، انا غادي نشارك معاكم البنات داكشي اللي خديت، واخا ماشي شي حاجة. المهم بغيت نشارك معاكم الفورنو، ومن هاني جبت معايا هادو، قلت علاش لا ما نوريهمش البنات. هاد الباله هادي يا اختي ما عنديش الباله، تخيلوا عندي واحد الباله من فاش ولدت واسيم من 2021، يلا كتب ليها صافي تهرس وتمشي. المهم خديت المراية هادي، ما بغيتش نوريكم راكم. المهم انا يلا دخلت للدار حيت جلبتي وداك الشيء، قلت بلاتي ندير فيديو قبل ما ننسى عاوتاني صافي. من داكشي علاش دورت ديك المراية لديك الجهة. المهم اختي هنا ضروري ما تقولي لي كي جاوكم زعما هاد الكويسات اللي خديت ديال اتاي، صراحة عجبوني يا البنات، وراه la qualité ديالهم راه غزاله والثمن جد مناسب. خديتهم البنات اللي غيسولوني على الثمن ولا شي حاجة، خديتهم ب70 درهم، 12 كاس، وصراحة صحاحين وشي حاجة زوينة عجباتني. بالنسبة لهذاك الذهبي اللي فيهم، انا اللي اختاريت اختي باش داك الذهبي يكون، لان عندي هاد الصينية هادي ما كنحطش فيها، راكم عارفين ما كيجي عندي صراحة حتى شي واحد ما كيجيش عند الضياف اختي، انا بعيدة كاع ما كيجي عندي شي واحد. والمهم هكا الا ولدتي جاب الله دخل عندي شي واحد، راكم عارفين انا انسانه اجتماعية الحمد لله، وكنهضر مع الناس وكنضحك مع الناس وكل شيء. المهم خديتهم، ها نتوما يا اختي حتى تقولوا لي كي جاوكم وكي جاوني في الطبيله، صراحة زوينين و la qualité ديالهم شي حاجة واعرة يا البنات، قاصحين يعني دوك الكيسان اللي غادي يصبروا معاك الصراحة الله. المهم تتقولوا لي نتوما كي جاوكم. المهم ناسقتهم مع الطبلة هادي، لانه كما قلت لكم اصلا هاد الطبلة هادي بدات كتخسر ليا، راكم عارفين المشكل اللي كان عندي في الفورنو، نفس المشكل اللي كنلقى مع المواعن، يعني الفورنو كان تصدى ليا كامل وطاح ليا كامل ترشا كامل. وهاد الصينية هادي راه ما كنستعملهاش، ورغم ذلك بدات كتصدى ليا، بدات كتقشر ليا، ماشي تتقشر، كتصدى، ما عرفت واحد الصدى في شكل البنات، ما عرفتش واش مع البحر، وصراحة ما عرفتش. ايوا هادشي اللي كاين. المهم عندي هاد البريد هذا، ما بغيتش البنات نشري براد لانه بصح ما كيجي عندي حتى شي حد زعما هكا. وهاد البراد انا ما كنستعملوش، يعني ما كنستعملوش قليل بزاف الا استعملته، الا جاب الله جاب عندي صحاباتي ولا شي حاجة صافي. كبيدات بغيت نشارك معاكم وقولوا لي الراي ديالكم، وقولوا لي واش هذا واش عندي الصح ولا لا. دابا داك الكحل ملي كنت دايرة هنايا كيبان هنا مغلوق، كتبان الكوزينة فشي شكل، المهم كتبان صغيرة. هاد اللون لا، ملي درت اختي هاد اللون كتبان كبيرة، ما عرفتش جاني واخا غايبان لكم في التصوير في شي شكل، ولكن جاني بحال كبيرة. المهم انا يلاه غسلته ايوا صافي. المهم اختي راه جربته بعدا، راه طيبت فيه بالليل، راه شفتوني. ودابا المهم راه جربت هادي، جربت هادي، جربت هادي، هاديك مازال ما جربتها. هادي راني دايرة فيها الطويجينه ديالي على حساب اختي واسيم باه يمشي الروض. بغيت نوريكم، عمرت يا اختي بالماء باش يزرب ليا، حيتاش هذا، حيتاش البنات تعطلت بزاف. ايوا خصو يطيب ليا دغيا، المهم درت ليه بحال هكا. المهم تتقولوا لي. وبالنسبة لهادي راه كنت حيدتها طلعت ليا في راسي، ما بقيتش حملتها. mais دابا المهم رجعت علقتها حتى نجيب القريعه ديال الزيت وديال زيت العود. هادي حتى هي غادي نحيدها، غندير شي وحيده صغيرة. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. المهم هادو كانوا عندي، ما عرفتش. المهم نتوما قولوا لي واش نحيد هاد العلاقه وندير ديال الحديد، ولا نجيب طاسات بحال هادو تكون عندهم الغلاقه خضراء، ماشي بحال هاد الشكل، كيكونوا هما كبار شويه، قد هكا تقريبا، كيكونوا كبار وكتكون عندهم الغلاقه في الخضر. ما عرفتش شنو غادي ندير، ما عرفتش انا اصلا كيفاش حتى شريت هذا الخضر. المهم هذا الخضر هذا راه شريته شحال هذيك بيتات، شريته تقريبا، شنو نقول لكم، شريته فاش يلا جيت سكنت هنايا في فني، فاش يلا جيت من 2020 وهو عندي هذا الخضر هذا. المهم تقولوا لي واش نحيدو وندير هذاك ديال الحديد ولا اش ندير؟ ايوا صافي. المهم تقولوا لي كي جاكم هذا الشيء. المهم شوفوا، انا شوفوا نقول لكم البنات، عرفتوا، انا اقسم بالله الا ابسط الحوايج راه كيفرحوني. انا دابا هذا الشيء راه فرحني والله. نعم، جمعتي لي الزبل، شكرا حبيبه ديالي. فهمتوا؟ انا دابا هذا الشيء راه قليل ولكن فرحني، فرحني بزاف والله. ايوا هادشي اللي كاين. المهم اختي هذا ما كان.